أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. صدق الله العظيم. وقال عليه الصلاة والسلام: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إنما أريد أن أتكلم على من هو ذات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الشاعر: يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نفر القمر، لا يمكن الثناء كما كان حقه، بعد اسكداب زرته قصة مختصر. وقال ذو النون المصري: من علامات المحب لله عز وجل متابعة حبيب الله في أخلاقه وأفعاله وأوامره وسننه. أحبتي في الله، إن الله خلق الخلق كله لعبادته، ولا تتم العبادة إلا بمتابعة رسوله، لأن الوصول إلى الله يحتاج إلى وسيلة، والوسيلة بين الله وخلقه هو حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الجنيد رحمه الله: ما وصل أحد إلى الله إلا بمتابعة رسوله، وجعل الله السبيل إلى الوصول إليه متابعة المصطفى الذي هو أورعهم وأكرمهم وأتقاهم، وهو الذي وصف الله بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال المداح: لكل نبي في الأنام فضيلة، وجملتها مجموعة لمحمد. يا رسول الله، كلما نظرت إلى فضلك بهرني فحار بصري، وكلما أردت مدحك تزاحمت علي فضائلك فحار لساني. وإن نبينا أفضل الخلق حسبا ونسبا، وأينما وجد ذكره فهو أفضل مكان، فهو أفضل موجود، وأينما جسده فهو أفضل، وأينما جسده فهو أفضل مكان. فالأحاديث التي خرجت من لسانه فضلت على جميع ما يتكلم، والمدينة والمكة شريفتان فضلتا بسكناه، كما قال فيهما الأعرابي: يا خير من دفنت بالقاع أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم، نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف والجود والكرم. فإذا الذي فضل المكان بسكناه، وهو الذي فضل المقتدين به باقتدائهم، حتى فضل الله أبا بكر على جميع الخلق بعد الأنبياء. يا إخوتي في الله، فإني أنبهكم على الاقتداء بسيرته وسننه، فإن سيرته من أفضل السير منها، وإن سيرته تتعلق بجميع إليه الإنسان،
من الأكل والشرب والعبادات والمعاملات، وإنما يجب علينا أداء لحقه، منها الصلاة عليه. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال عليه الصلاة والسلام: إن أبخل الناس من ذكرت عنده فلم يصل عليه. وقال الشاعر: بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله، وما علينا إلا البلاغ المبين.